بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى ليلا الذي بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد سبحان الله سبحان الله ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى سبحان الله. يا شيخ بارك الله. الذي
سبحان الله سبحان إنه هو السميع ما شاء الله ما شاء الله. ذرية من حملنا مع إنه كان عبدا بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله. سبحان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان
فبأي بارك الله. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر بسم فصل